سلام الله عليكم، تحياتي. معكم الدكتور محمود جميل عبد الله صوص، اخصائي علاج طبيعي وتأهيل. حنحكي اليوم عن مشكلة رئيسية ألا وهي مشكلة الشخير أو الصوت الذي نخرجه من الجيوب الأنفية أو من الفم أو من البلعوم بشكل مضر ومزعج للبعض وللكثيرين، وخصوصا للناس اللي محيطين في الناس اللي في عندهم مشكلة الشخير. الشخير بحد ذاته هو تضيق في الأقنية الهوائية في مجال مسارها، سواء بتدخل من الجيوب الأنفية من منطقة اليمين منطقة اليسار. الجيوب الأنفية تمتد لمنطقة سقف الحلق. سقف الجيوب الأنفية في 8 حجرات. هذه الحجرات بتكون موزعة 4 على اليمين 4 على الشمال، والهواء يرطب من الأغشية المحيطة في الجيوب الأنفية اللي هي أغشية لعابية. أغشية بتفرز اللعاب اللي هو جهاز مناعي رئيسي لقتل البكتيريا. وكمان في الجيوب الأنفية في عندنا اللحمة أو ال 6 لحمات أنفية موجودة، 3 في اليمين 3 في الشمال، وهاي هدفها الرئيسي تحمية الهواء. يعني الهواء البارد، إذا تنفسنا هواء بارد بصير في تضخم في اللحمات الأنفية. بننزل لتحت شوي بنلاحظ البلعوم. قبل البلعوم طبعا في الحنجرة، هذه كلها الأنابيب والأغشية. هذه عضلات، العضلات موصل لها أعصاب. العضلات محاطة في الأغشية المخاطية، فأي مشكلة في العصب بصير في عنا احتقانات وبصير في عنا شخير. أي مشكلة في العضلات نفسها بصير في انقباضات، بصير في عنا شخير. أي مشكلة في زيادة اللعاب هيعمل احتقانات، وأي احتقانات بتكون بتعطي الشخير. إذا بننزل لتحت شوي بتكون في الرئتين الأزمة، التقلصات اللي بتصير في الشعب الهوائية وفي القصبات الهوائية. هذه كمان بتعطي أصوات، بس هي بنحكي لها أمراض تانية، أزيز، أسمى، يعني ما بندخلها في موضوع الشخير بشكل كبير. أوكي، طيب إذا هاي الحالة مش هي فقط عملية تضيقات والصوت، بيرجع لها مشاكل كبيرة، مشاكل بتدلنا إنه في عندي احتقانات في الجيوب الأنفية، في عندي التهابات حادة، في عندي التهابات ممكن واحتقانات في اللوز. 2 هدول اللوزتين اللي هم جهاز لمفاوي اللي هي بتلتهب لما يصير في عندنا التهابات. بجوز يكون في عندنا مشكلة بالأعصاب، الأعصاب القحفية اللي بتيجي من الدماغ، 12 عصب، وأكثر 3-4 أعصاب مسؤولات عن العضلات اللي في منطقة الحلق ومنطقة الفم اللي هن العصب 9 والعصب 10 والعصب 11. العصب 9 اللي هو بيغذي عضلات اللسان من الخلف وعضلات الحلق. العصب 10 اللي هو بتعرفوه عصب الفيغاس نيرف أو العصب الحائر، كمان هذا بيغذي حسي وحركي، نفس المنطقة، منطقة الزور، منطقة أو العضلات المسؤولة عن بلع. وفي عندنا العصب 11 12 اللي هو مسؤول عن حركة اللسان والشعور من اللسان بس من الناحية الأمامية. ف3 أعصاب رئيسيات، وإذا ضفنا لها العصب الخامس اللي هو آلام وخلل في الأحاسيس، والعصب السابع كمان ممكن يحصل هذه الشخير. كمان المشاكل الدماغية، الجلطات، الباركنسونز، الديمنشيا، كلهم بيحصل معهم مشكلة الشخير. يعني الشخير وهذه المشكلة مشكلة إلها أبعاد صحية كبيرة: نقص أكسجين، نقص ثاني أكسيد الكربون، وجع راس، أرق، لأنه هذه الجيوب الأنفية هذه البوابة الرئيسية للأكسجين للجسم. ماشي. العلاج خلينا نبسط لكم إياه، بس انتبهوا علي وتبعوا علي مظبوط. اللي نعطيكم علاج نص ساعة من الأمور اللي ممكن تعملوها بيتيا قبل موعد النوم. هذه حتساعدكم كتير. لملمنا لكم إياها من هون ومن هون بس عشان تقدروا تستفيدوا، وما أظن حدا يضطر يستخدم كل هالعلاجات هذه. أول شيء بدنا نجيب مياه ساخنة. هاي المياه
تبقى مغلي فيها نعناع، موجود عندنا نعناع، موجود عندنا إكليل جبل، موجود عندنا زعتر أو أوريغانو جاف أو أخضر، مو مشكلة. هاي في عندنا 3 أعشاب رئيسية اللي بدي أغليها. وبنضيف المغلي على المياه الساخنة هذه. بنضيف على المغلي هذا فنجان من خل التفاح، فنجان من الملح، ملح طبيعي بيكون أفضل. وبنحرك المياه هذه بشكل كويس اللي تختلط مع الأملاح ومع الخل ومع الأعشاب. وفي هاي الحالة ما علينا إلا نقول يا الله ونبلش في الجلسة. بنحط أي فوطة عنا، فوطة كويسة قطنية، ومنها تتم عملية العلاج. أول شيء بنحطها في المسحوق في المياه، بنعصرها عصرة كويسة اللي تضل رطبة ويضل البخار طالع منها. هاي عصرناها. أنا بدي أعمل عمليات تنشيط وتفتيح لكل الجيوب الأنفية. هاي صار في عندي فوطة مبللة في المياه الساخنة العشبية مع الملح، بدي أحطها على الوجه والرقبة لمدة 5 دقائق 10 دقائق فقط. أجلس أو أنام في وضعية مريحة وأحطها على الوجه. وأنا حاططها أنا بستنشق الهواء هذا المشبع في النعناع والزعتر والملح. فهاي تبخيرة أملاح، تبخيرة أعشاب حتدخل من الجيوب الأنفية، حتعمل على إزالة الاحتقان بشكل كبير، حتعمل على تفتيح هذه المسامات، حتعمل على تخفيف اللعاب اللي ضاغط في المناطق الأنفية بسبب الملح. الملح بجفف وبقتل البكتيريا. احنا بنستنشقه هلا مع البخار، وبنفس الوقت بنعقم كل المناطق الداخلية، والتعقيم بيوصل لحد القصبات الهوائية والرئتين. هاي عندكم كمادات مياه ساخنة اللي تلين. ما احنا بنحكي الشخير، انقباضات عضلات، أوتار صوتية، تسكيرات ميكانيكية. إذا المياه السخنة حتعمل عملية استرخاء، عملية ارتخاء لهذه التشنجات وهذا التوصيلات العصبية اللي بتكون متأثرة كمان للعضلات. هاي خلصنا من موضوع التبخيرة. مع جمدنا لكم إياها مع المي السخنة اللي هي كمادات مياه ساخنة. هاي 5 دقائق 10 دقائق. هلا بعدين أنا بدي أفتح الجيوب الأنفية، بدي أعمل مساج للوجه، أشيل هالاحتقانات من الوجه ومن الرقبة ومن حوالين الغدة الدرقية، ونشط الدورة الدموية للمنطقة هذه قبل ما أبلش في الخطة اللي بعدها اللي هي التمارين. إذا أنا بدي أجيب زيت. أفضل شيء زيت النعنع اللي هو عبارة عن مطحون من النعنع الجاف، بنحطه في إناء لمستوى النص، وبنحط ملعقة من الملح الطبيعي عليه، وبنضيف للمحلول هذا زيت زيتون، وبنحركه، بنخليه على جنب لمدة في مكان معتم وبارد لمدة 40 يوم. في هاي الحالة أنا زيت زيتون مع نعنع. قبل ما أحط زيت الزيتون والنعنع بدي أحط عليه 2 3 من الليمون. هاي صار في عندي زيت زيتون، نعنع، ليمون، وبدي أضيف عليه ملعقتين من الخل، بس إنه أمزج المزيج هذه مع الزيوت هذه. وهذه الزيوت بدي أمسكها، ببلش في الحركات هذه من المنطقة الأمامية للجبهة، وأكرر 10 مرات. كل حركة أكرر 10 مرات. بعدين بدي أمسك الجيوب الأنفية من فوق من الأنف وأنزل بالطريقة هاي كمان 10 مرات. بعدين بدي أمسك المناطق هذه والعضلات هذه وأحركها بالطريقة هاي كمان 10 مرات. بعدين بدي أمسك وأضغط على المناطق الجيوب الأنفية من الأعلى لمدة 5 ثواني وأرخي، أضغط وأرخي، أضغط وأرخي وأضغط وأرخي، وأركز في الضغط على المناطق السفلية من الجيوب الأنفية. هاي حتفتح الأنف وتفتح الجيوب الأنفية. بعدين باجي للمنطقة هذه وبضغط عليها بالطريقة هذه 5 ثواني، العين الثالثة، وبرخي. باجي لمنطقة حوالين العينين، برفع إيدي وبعمل الحركات هذه.